الشارع اوامر المنع يا استاذ احمد، فاكرها؟ نعم. اوامر المنع ان انا بمنع اللي قدامي انه يعدي الشارع. اوامر المنع يا جماعه دي احنا بناخدها في تاكسي هيعدي، شايفه؟ أيوة. فلاشه، ايوه فراملك بشويش، ايوه بس حاول ما تقفش تهدي. فلاشرك فين؟ فلاشر تاني، برافو عليك. يبقى يا جماعه الفلاشر اللي انا بديه وانا سايق ده بيديك امكانيه ان انت تعدي وتتخطى الحاره وتخلي اللي قدامك اللي هو عاوز ياخد قراره ان هو يعدي ما يعديش. تمام؟ يبقى اوامر المنع بتقول ان انت وانت ماشي تدي فلاشر نور، انت هتعدي واللي قدامك هيستنى. يبقى انت لازم تفكر ازاي تاخد قرارك صح وامتى تاخد قرارك. التايم مهم جدا. حد بقى يا استاذ احمد واحده عشان الزحمه فرامل كمان. يبقى التايم ايه مهم جدا، الوقت اللي انت هتاخد فيه قرارك مهم. فرامل كمان زياده، زود كمان. مش مهم جدا ان انت يلا بينا نسوق، لا مش كده. الله ينور يا استاذ احمد. استاذ احمد الناس دي داخلين محطه الرمل، احنا مش داخلين محطه الرمل. ننقل بقى مش هنقلب بالحب بقى. في اشارتك فين يا استاذ احمد؟ ايوه طبعا. هي ما سكتش معايا بس. لا من ظهر البنت بقى كده، يلا نزود بنزين شويه يا استاذ احمد ونخش. طبعا الحاجات الاشارات يا استاذ احمد من اهم الحاجات اللي انت لازم تخلي بالك منها وتعملها. شيل اشاره بقى، خلاص انا اتخطيت الدنيا. الله ينور. زود بنزين بقى شويه والتزم الحاره بتاعتي. ودايما يا استاذ احمد انا محتاج ان انا ابص لبعيد عشان اقدر اخد الحاره. نظرتك القريبه مش هتديك مساحه انك تاخد ثقه بنفسك وانت سايق. اعتقد دلوقتي الدركسيون بقى حلو جدا الحمد لله، اتحسن عن مكان المره اللي فاتت كتير جدا جدا طبعا. هدي فراملك بقى. الفكره دلوقتي الحاجه اللي بتضيع منك بقى ان انت بتاخد قرارات مفاجاه بدون سابق انذار. يلا عايزين بالظبط، عايزين يلا بينا نخش يمين، يلا بينا خش. ما ينفعش في زحمه قدام، عادي مش مشكله، ما انا كده كده ما ينفعش. خش يا باشا ودي فلاش نور الناس دي كمل على طول، واعمل حساب الناس اللي قدامي ده هيفكر ازاي، هيروح فين، هينفذ ازاي وانا سايق. هينور ندخل اعصاب جسمنا خالص. يلا ستاند باي فرامل بدل ما داخل على المنشيه. والناس اللي بتلاقيها خدت قرارها بلاش توقفها. يعني واحد اخد قراره انه يعدي، انت هتوقفه ليه؟ عشان هو يستناك او العكس. هو خلاص خد القرار بالظبط. بلاش تدخل مع الناس في الشارع في مناقشه. خلي بالكم يا جماعه النقطه دي مهمه جدا وانت ماشي في الشارع بالذات مع الناس. بلاش تخش الشارع مع الناس اللي بتمشي في الشارع في جدال او مناقشه. ما تتناقش معاهم. هتناقش معاهم ازاي طيب؟ لا لازم ان انت حد بيعدي الشارع هو خد قراره، سيبه ياخد قراره ويعدي. عايز توقفه انت خد قرارك وقفه، وطبعا هنعرف ازاي احنا نوقفه. اهم حاجه ان هو مفيش قرار يتراجع فيه او يكون فيه تردد عشان ما يحصلش دروب. او جميل جدا ان انت عديت الولد ده. هل بقى انت بصيت في المرايه جنبك؟ شفت بقى بتخم انت الزحمه؟ خلي بالك حته صغيره تمام واحنا عدينا صح، والموقف خدمك. مش كل مره الموقف هيخدمك. يلا طول على طول، المشروع ده شكله هيركن زي الفل. انت طول على طول بقى على طول. الله ينور. زود بنزين وخش.